المأكولات اللي تتساهم على إذابة الدهون. اختارينا هذا الموضوع اون رياكسيون اللي واقع في الانترنت. فمؤخرا ولينا تنشوفوا خلطات معجزة، مشروبات معجزة تذيب الدهون في 4 أيام، في أسبوع، تتنعس قبل ما تتنعس تشربها تصبح ضعيف. يعني شفنا اكيد انتم بحالي تيوصلوكم دي ميساج بحال هادو. سمعنا على القرفه، سمعنا على سكنجبير، على بزاف الحوايج. حسينا بالمسؤوليه انا وسينا العياشي تجاه المستمعين ديال راديو دوزام باش نوروهم في هذا النطاق هذا. ماشي كلشي اللي تيدار في انترنت هو مفيد وصحي وصحيح. فاليوم معنا الاخصائي في ميدان التغذيه باش يجاوب على ما بين قوسين هذه الادعاءات. كيف ما قال واحد الاستاذ الدكتور استضفنا في صباحيه دوزام، جوجل راه ماشي طبيب جوجل راه ماشي دكتور. فما عرفتش واش سينا العياشي غادي ياكد هذه المعلومه ولا لا. صح هو الغريب في الامر، وغير مؤخرا دي واحد يومين ولا 3 ايام وصلتني واحد في الواتساب واحد تصويره فيها شرب الماء المغلى وفيها واحد هي بالزرق. غنهضر عليها باش الناس اللي وصلتهم هذه ليماج ما يبقاوش ينشروها، لان بعض الاحيان تنشروا بعض الامور اللي بحسن نيه ولكن راه تقدر تخلق مشاكل. فيها لا بان شرب الماء المغلى يعالج سرطان ويعالج داء السكري ويعالج امراض الكلى وامراض الكبد ويذيب الشحمه. تيذوب الشحمه دابا الماء سخون تيذوب الشحمه على الريق. حتى انا دي وصلتني. الوغ هذيك تذوب الشحمه، حيت دابا ملي غنشرب ماء سخون راه ما غيبقاش سخون. غنشرب ماء سخون غيوصل المعده ضروري خصو يولي في 37 درجه عادي يدوز. دونك كيحيدوا ديك القضيه ديال ان راه ملي تندوبوا الشحمه في الجسم ديالنا كاين 2 طرق باش غادي ندوبوا الشحمه لا غير. كاين بالمكونات الغذائيه اللي غادي نشوفوا اشنو هي، هذه النقطه الاولى، او لا بالحركه، برفع من درجه حراره الجسم عن طريق الحركه، لان هذيك الحركه اللي غتخلينا ندوبوا هذيك الشحمه. فالموضوع ديالنا هو الشحمه على مستوى البطن، والاغلبيه ديال الناس يعانيوا من هذا المشكل هذا. غير هنا كاين 2، كاين المنطقه العليا ديال البطن وكاين لو باد فونتر، يعني المنطقه السفلى ديال البطن. كاين 2 ديال المناطق. هنا كاين اللي تلقى عنده تعيطوا ليه الجوف. نعم. كاين تلقى عنده الكرش خارجه. الوغ هاد الكرش خارجه اشنو السبب ديالها؟ بكل بساطه الا ما كانتش هناك حاله مرضيه، الكرش خارجه تتعطينا فكره على ماشي غير النظام الغذائي، كيفاش هاد السيد عايش، ليجين دو في كامله. ليجين دو في كامله نمط العيش ديال هاد السيد. اشنو تيعني؟ ان هاد السيد هذا اولا ما تياكلش مزيان، انه ما تيتحركش مزيان. كاين اللي تيبدا تيتحرك تيدير واحد الشهر ديال الرياضه وتيقول لك انا هادشي ما عطانيش نتيجه، اولا تقدر يدير الرياضه وتزادو صحيح تزاد الكرش تزيد تخرج. علاش؟ لانه ما تيعرفش كيفاش يتعامل معها. فهاد المساله ديال ازاله الكرش بطبيعه الحال نقدروا نعاونوا بعض الوصفات، نقدروا نعاونوا بعض العصائر، نقدروا نعاودوا بعض الاغذيه، ولكن ماشي حاجه وحده هي اللي غادي تعطيني النتيجه والنتيجه تكون سحريه وفي يومين ولا 3 ايام. هذا خطا، لان ازاله البطن في 4 ايام من غير الا كانت شي موس كبير احنا اللي خدينا معك كدرس وكدروس سي نبيل عياشي هي الالياف الغذائيه، هي نعم. اللي تتعاوننا على اننا نتخلصوا صح. من الدهون. نعم. النخاله نعم. نصحتي بها قبل العيد الكبير نشربوا غير معلقه ديال النخاله نعم. بالماء ولا نعم. هكذاك ناخذوها قبل الدهنيات تتساعد. التفاح كذلك تساعد. ما عرفتش مثلا القرفه اللي تيديروها هنايا، واش القرفه يوميا كل نهار في الليل تشربها مع العسل واش بصح تحيد لنا الدهون؟ الوغ شوف، ظهور الشحمه على مستوى البطن السبب الاول ديالها راه ماشي هي الإدام، السبب الاول ديالها هما السكريات. هذه النقطه باش خصنا نفهموها. علاش؟ لان تناول السكر بشكل متداوم طيله اليوم، من تنهضر على السكر عفوا ربما بطريقه مباشره او لا بطريقه غير مباشره. تنكون فطرت الصباح كليت شي حاجه عاوتاني فيها السكريات مع 10، عاوتاني كليت السكريات مع 12، عاوتاني غناكل السكريات مع 4، عاوتاني مع 6، عاوتاني بالليل. حيت كاين اللي تيجي الليل وتيضرب. تيقيني سميره جات عندي السيده تاكل 2 كيلو د المندرين بالليل، قسما بالله. والمندرين راه فاكهه 2 كيلو د المندرين مفيده مزيان، فيتامين سي، ولكن 2 كيلو راه فيها سكريات حتى هي. راه حيت ملي تنسمعوا عند بالها هي تاكل شي حاجه طبيعيه. هذا هو المشكل. حنا ملي تنهضروا على الفوائد ديال الفاكهه
الفاكهه هي راه فيها سكريات، صحيح. وبالتالي الاكثار من تناول السكريات بالليل وعدم الهضم ديالها يؤدي الى زياده في الوزن، كذلك يؤدي الى سمنه. لان الخطير في الامر ان هذه السكريات تتحول الى شحوم وتتحول الى دهون في حاله عدم الحرق ديالها. فمني غنبقى ناخذ انا السكريات سواء كانت طبيعيه او لا اخرى، الا كثرت منها راه واخا تكون طبيعيه، راه الاكثار منها تتحول الى شحوم وتتحول الى دهون. لهذا فنتناول نعم الفواكه ولكن ماشي 2 كيلو في النهار، نتناول التمر نعم ولكن ماشي كيلو ونص في النهار. سي فري كاين اللي تيجي بقبالته واحد الزلافه كبيره معمره بالفواكه وتيبقى ياكل، تيقول لك تناكل غير الفواكه. نعم تناكل لي فخوي وخا بالليل مع 12 الليل ولا مع 11 الليل هي صحيح ان اللهم لي فخوي ولا حاجه اخرى، ولكن هذا ما تعنيش اننا غناخذوا فيهم شحال ما بغينا. فهذيك الشحمه اللي تتجمع على مستوى البطن، قلت ان السبب الاول والمباشر ديالها شنو هما هذوك السكريات. الاكثار من تناول السكريات، من بعد تجي الاكثار من تناول الدهنيات كذلك. النقطه الثالثه في السبب المباشر ديالها عدم الحرق ديال هذيك الشحوم على مستوى البطن. من بعد ملي تتكون عندنا الشحمه تولي عندنا كيفاش نحيدوها. كيفاش نحيدوا هذه الشحمه، وهنا تولي الشغل الشاغل ديال الناس، وخصوصا الناس كاين كذلك شرب المشروبات الكحوليه، لان المشروبات الكحوليه فيها سعرات حراريه كثيره، والشرب ديال المشروبات الكحوليه كذلك يؤدي الى ظهور هذيك الشحمه على مستوى البطن. فاول شيء تيخصنا نقوموا به هو اننا نقادوا النظام الغذائي ديالنا، ولكن ماشي بوحدو. انا تنقول ان من المستحيل ان النظام الغذائي بوحدو يعطي نتيجه، ضروري بالموازاه مع الحركه. الوغ هنا ملي تنهضروا على الحركه، هذا ما تيعنيش انني ضروري خصني نمشي نتقيد في القاعه وضروري خصني نلبس. راه يمكن لي ندير 40 دقيقه ديال لا مارش في اليوم كافيه. اولا الا عندي الفيلو في الدار يمكن لي ندير 40 دقيقه ديال الفيلو. الا ما عنديش ما قادرش نخرج نديرها غير في البيت غير في الدار. علاش؟ لان بهذيك 40 دقيقه، ولكن هنا خصني نرد البال، لان شحال من واحد تيدير الرياضه ومن بعد الرياضه تياكل اكثر من داكشي اللي كان مولف تياكل. يا صحيح. علاش؟ نفسيا تقول لك وصافي انا درت الرياضه ما عنديش مشكل. لا، هنا خطا. فخصني نحافظ نقاد النظام الغذائي ديالي، ولكن بلا ما نزيد حتى شي حاجه بالموازاه مع هذا ملي نكون تندير الرياضه. يعني ماشي غندير الرياضه وغادي نجي وغنتناول امور لان ما كانش عندي العاده انني نتناولها، فهنا غادي نزيد سازيد الطينه بله. واخا سي نبيل عياش، الله يخليك جاوبني على السؤال ديال القرفه والعسل، لانها راه ظاهره دايره بوم. غتسمحوا لي على ليكسبرسيون في الانترنت. خذوا العسل والقرفه مشروب في الليل كل ليله وغادي تفقدوا حتى 4 كيلو في السيمانه. شتي الا ما تمشاش، الا ما حيدتش المقليات ونقص من السكريات، والله لا حيدت حتى غرام. انا نجيك من الاخر. وماشي ما كاينش خطر في اكل القرفه كل نهار. بطبيعه الحال كاين خطر. راه حنا ملي تحدثنا على القرفه قلنا تناول معلقه كبيره ديال القرفه لمده 40 يوم راه قصور كلوي. يلا المشكل بالنسبه للكلي. الزنجبيل كذلك راه حنا تحدثنا عليه. فالناس خاص حيت المشكل لا سميره، المشكل هو ان الناس تيقلبوا على الحل السريع. انا تنقولها لكم، ما كاينش الحل السريع ما كاينش. كاين لا شيرورجي. واضحين. الحل السريع هو انني نقاد راسي، هو لان شنو فيها الا خسرت على راسي واحد الشهرين ولا 3 شهور ولا 4 شهور، واش راسي ما يستاهلوش؟ راه راسي تيستاهل 4 شهور، تيستاهل 3 شهور، وتيستاهل حتى عام. فمنين تنجيو تنقولوا لا انا خاصني نطيح هذيك، حيت شنو تيوقع للشخص؟ شهر تيتيستي هذيك ديال القرفه والعسل، ما تعطيش نتيجه، من بعد تيدوز الحامض والمدافي ما تعطيش نتيجه، من بعد غيدوز الزنجبيل وما تعطيش نتيجه، من بعد غيدوز لي شو ما وتبقى غادي في ديك الدوامه تتقاداش 3 شهور 4 شهور. كون تبع هذاك النظام الاخر كون عطاه نتيجه. فالاكثار من التناول ديال الاغذيه، حيت هذيك الشحمه بعدا على مستوى البطن باش الناس يفهموا الخطوره ديالها، راه ماشي غير سوغ البلون استيتيك، راه حتى حيت هذيك الشحمه على مستوى البطن جميع السموم المتراكمه تتجمع تماك. بحال العش ديال السموم. شوف بحال الزغبه في العجينه، راه ما يمكنلكش تحيد الزغبه بلا ما تحيد الطريف من العجينه. نفس الشيء هذيك الشحمه السموم كلها تتجتمع تماك. باش تحيد هذوك السموم خصك تحيد هذيك الشحمه، باش تحيد هذيك الشحمه خصك تاكل مزيان ودير الحركه. دونك تيولي الشخص ما تينعش مزيان، تيولي الشخص عنده مشاكل على مستوى الهضم ديالو، لان هذيك الشحمه تتخلق مشاكل على مستوى الامعاء وعلى مستوى الكبد وعلى مستوى المعده. وهنا تنوليو في واحد الحلقه مفرغه اللي هي كبيره بزاف، لهذا فما نستهنوش بها. هي مسألة اللي هي خطيرة ومسألة اللي هي سهلة أننا نحيدوها. من بعد طبيعة الحال تتبقى ما يعرف تنسميوها لا فينيسيون بالنسبة للناس اللي تيقلبوا على واحد لو ريزولتا اللي تكون بارفي. هنا تندوزو للحركات، تندوزو ما يعرف بالحركات ديال لي زابدومينو اللي بطبيعة الحال أنا تنهضر بالنسبة للناس اللي تيقلبوا أنهم يتراسيو إلى آخره. أما غير باش نحيدوها فأنا في هذه الحالة تقول سهلة السي نبيل عياشي، ربما أنك ما جربتيش أنك تحيدها. سهلة كيفاش؟ أعطينا شي حاجة عملية، يوم مثالي او لا اسبوع مثالي ولا شهر مثالي، شنو خاصنا ندير؟ نعطيك يوم مثالي.
غنفطر بالخبز زيت البلديه اتاي، هذه ما تناقشوهاش. خبز كامل طبعا. خبز كامل. غناخذ معنا 10 تفاحه ولا جوج. غنجي للغدا. الغدا الشلاضه ديالي يكون فيها الخيار، يكون فيها ليشو، يكون فيها الباربه، يكون فيها خيزو، يكون الخس، يكون البسباس. هذه كلها اغذيه تساهم. طبعا لك ناخذ الفواكه ناكلهم قبل. احنا خدينا التفاح مع العشره صافي بركه. هنا غناخذ الشلاضه. غناخذ مثلا الخبز او العدس او اللوبيا او البصاره او الرز او اللحم ماشي ضروري يكون كل نهار. غنجي العشيه مثلا واحد ساعتين ولا 3 السوايع من بعد الغداء، غنقدر ناخذ مثلا عاوتاني واحد جوج تفاحات. علاش نركز على التفاح؟ لانه هو كيجي لان اصلا تسدد اللمجه او ما يسمى بالكوتي. ضد. نقدر نجي مع الخمسه ولا السته العشيه ناخذ تميرات مثلا 5 تميرات ما عنديش مشكل. هنا غيجي العشاء. واش العشاء ضروري؟ واش العشاء ضروري انني نستعمل العشاء؟ ماشي ضروري. نقدر نشرب زلافه ديال الصوبه وغتساهم ليا في حرق الشحوم وفي حرق الدهون اللي عندي في الجسم ديالي. بطبيعه الحال كاين هناك بعض والحركه 30 دقيقه في النهار طبعا. كاين بعض لي غرين، بعض الحبوب تساهم بنسبه 0.001%. الزنجلان مثلا، زريعه الكتان مثلا تساهم في حرق الدهون، في حرق الشحوم داخل الجسم ديالنا. فهمتي؟ نجي نهضر على مثلا الليشو المكور يساهم في حرق الشحوم، اللفت يساهم في حرق الشحوم، القوق يساهم في حرق الشحوم، البسباس يساهم في حرق الشحوم. فالتناول ديال هاد الاغذيه ملي تيدوز اسبوع خضرين من الاحسن، من الاحسن يكونوا خضرين. فملي تدوز انت كليتي هاد شرب الماء كذلك. شرب الماء ديال 2 لتر الماء في النهار، غير الماء بوحده يساهم كذلك في حرق الشحوم. نبتعد عن المقليات، نقلل من تناول السكريات، ندير واحد 30 ولا 40 دقيقه في اليوم. وهذه مساله صعيبه سبحان الله. صعيبه في ظل هاد العوامل. شوف انا دائما تنرجع لك يا سميره، لان انت بالنسبه لي المثال ديال المراه المغربيه. شوف مادام استطعتي والناس كلهم شاهدوها والناس كلهم تيشاهدوا في التلفازه انك تبارك الله عليك نقصتي الوزن من بعد الولاده بواحد الشكل اللي هو مزيان وزوين، مادام قدرتي ديريها الا والعيالات الاخرين يقدروا يديروها. ماشي العيالات كلهم حداهم سي نبيل عياشي. لا على اي سي نبيل عياشي حاضر معكم في كل سمعان كل نهار على امواج راديو دوزام، حاضر معكم كذلك كل يوم على القناه الثانيه في صباحيه دوزام. الا بغيتوا تستافدوا حتى نتوما بحالي من النصائح ديالو. شكرا لك سي نبيل عياشي. نتلاقاو غدا ان شاء الله وموضوع اخر تهم التغذيه ديالكم. الى اللقاء.